احسن حاجة تقدري ديري هي هادي ديال فينوس. ها هي. Hola بنات، ça va؟ لاباس عليكم؟ Tout va bien؟ ان شاء الله تكونوا بخير. I hope you're all doing well and very good. Ça va، tout va bien، ان شاء الله تكونوا على خير. مهم، شنو هو ال contenu ديال هاد la vidéo؟ كما شفتوا déjà في العنوان، طاقة الأنوثة وكيفاش تصاوبي powder ديالك، ما تمشيش تخسري فلوسك وتمشي تشريه بواحد le prix اللي هو طالع بزاف. غنوريك كيفاش تصاوبيه بطريقة اقتصادية وزوين وكل انوثه والريحه ديالو كتحمق. و after that bien sûr غادي ن partager معاكم اي حاجة تقدروا تستافدوا منها او لا تستعملوها ان شاء الله في العناية ديالكم، so self care كامل، كل ما هو عنده علاقة بالشعر، البشره، le corps، les mains، اي حاجة step by step. so غادي نوريكم مفضلات المنتجات اللي انا déjà اصلا كنستعمل و اللي ننصحكم بيه. غير حاجة وحده بغيت نقولها مهمة بزاف، هي اش؟ هي ماشي ضروري même produit، same products، ماشي هو ضروري اللي تمشي تاخدي، لان كل واحد و جيبو، كل واحد والقدرة الشرائية ديالو. تفهمنا؟ ماشي ضروري البنت تمشي تعلق وتفلق وتمشي تشري ضروري من ديك la marque اللي هي ما تقدرش تمشي تشري منها. تفهمنا؟ لله رزقك خودي، ما قادراش تاخدي هاديك بالضبط، تقدري تاخدي same product عنده نفس l'effet وهو ماركة اخرى، والمهم هي توصلي ل good result au niveau ديال your hair، your skin and your body. واهم حاجة هي ال mental health، يعني تكوني في واحد راحة نفسية وتكوني satisfaite، لان ما كيهمش. ديما كنقولها، ترجعوا les vidéos ديالي الاولين، راه les produits اللي كنستخدم medium quality، ما كنامنش ما عنديش عقده ال brand انها صافي هي اللي كتعطي l'effet اللي هو واعر. En même temps ما كنفيش انني انا ديك la marque كتعجبني مثلا، وفاش تكون عندي المناسبة اني ناخدها ولا تجيني comme gifts from me، bien sûr ما غاديش نرفضها. فهمتوا؟ So عافاكم البنات، سواء شامبو، سواء كريم، سواء سبراي، سواء بارفان، سواء اي حاجة، تاخدي لي الفكرة هي اللي تاخدي تستافدي منها. بحال هكا مثلا ال powder اللي غادي نوريكم steps ديالو كيفاش انكم تقادو داكشي. غنعطيكم البدائل كيما دابا مثلا فاش نعطيكم بارفان ولا سبراي ولا crème Forty Seven ولا اي حاجة، اي حاجة نعطيكم البديل ديالها بواحد le prix اللي هو convenable. صافي، هادشي ضروري ومؤكد بغيت نوصلو ليكم. Voilà، هادشي اللي كاين هو هذا. وقبل bien sûr ما غادي نوريكم ال powder كيفاش تصاوبوه ونوريكم المفضلات ديال المنتجات ديالي. Bien sûr كنشوفكم الناس اللي دخلتوا عندي جداد، my followers جدادين، كنقول لكم welcome to my world، welcome to my channel، thanks for watching and motivation. Voilà وصافي، هادشي اللي كاين. دابا malgré que فيا الناس وما باغيش الناس، وال finale اليوم غادي يلعب المغرب مع الارجنتين ان شاء الله شي 3-0 ولا 4-0 ان شاء الله. ما كرهتش 4 تكون مكتوبة تما، ماشي غير 3. اش بغيت نقول لكم، malgré هادشي كامل bien sûr غادي ن motiver راسي ونوض، وهادشي. for me and for you باش تستافدوا. وانا عارفه bien sûr و 100% بزاف البنات كيعجبهم يتفرجوا في هاد type of video، كي بحالي انا كيعجبني نتفرج بزاف في هكا في المفضلات ديال المنتجات، واش زوينين او لا. So من هنا الى هناك نلتقي. الميكرو باش الصوت يوصل شي شويه. المهم لقيتوني استفت كاع ال products كاملين هنايا، وغادي نبداو باش نبداو بالشعر هو الاول، عاد نمشيو لل skin، عاد نمشيو le corps. صافي، هما داكشي هنايا. بنات، غادي نبدا معكم بالشعر هو الاول. بلاتي بلاتي. بالنسبة لل oil for my hair اللي كندير حاليا، باقي عاد استعملته، ها هو هذا ديال امله، شفتوه هذا. وقبل منه كنت كندير سيروم ديال ماكاديميا هذا، شفتو هذا راه ما بقى فيه والو، هذا راه déjà تقريبا راه فيه دابا. هذا كيما قلت لكم déjà، ودابا كندير هذا. Voilà بالنسبة لشعري. بالنسبة للشامبو اللي كندير فيه من جيبو، المهم كندير Elseve Rose the gloss، وكندير في démêleur كندير ديال Dessange، وكندير ديال Ultra Doux ديال الهاني. هادو هما اللي كندير. دابا ننتقلوا لل skin. بالنسبة فاش كديري الميك اب ما كتنعسيش به bien sûr، اشنو كديري؟ كديري coton disque وكديري ليا هذا البنات، هذا خذوه من بيم ولا من كازيون، راه ما فايتش 30 درهم، كيحمق. فيه البارفان ديال concombre وما كيلسعش البشره، يعني ماشي ما كيدير والو للبشره اللي هي حساسه، زعما عندها شي allergie ولا شي حاجه، ما تخافوا من حتى شي حاجه. بالنسبة لهذا facial mask كندير ديال مينيسو، تقدروا ديروا هذا ها هو grenade، اولا ديروا هذا ديال coconut، اولا ديروا هذا، ولا ديروا هذا. هادو راه فنين، كي hydrater و بالجهد البشره، دغيا كتلقاو واحد l'effet اللي هو زوين بزاف. For your lips تقدري ديري هادو patches for lips هما، شريهم غير من مينيسو، راه الثمن quand même زوين، ماشي زعما غاليين بزاف بزاف ولا شي حاجه. ندوزو بالنسبة ليديك باش تغسليهم، ما تغسليهمش بجل هكا اللي هو عادي parce que كينشف البشره. ديري دوف ديال اللوز ولا ديري هادي ديال Yves Rocher ديال الفانيلا، ها هو زوين. I forget some creams for hair. هذا ديال California Naturals، هذا من USA، هاد la marque هادي for dry and damaged strands. هذا hair mask واعر. بالنسبة للمشطه اللي تبداي تمشطي بها شعرك اختي، بحال هادي، شفتوها، هادي ميني هكا زوينة for travel، ما كتاخدش espace اللي هو بزاف. ندوزو for shaving في سبا. وانتي في السبا ديالك شنو كديري؟ احسن حاجة تقدري ديري هي هادي ديال فينوس، ها هي. Bien sûr ماشي هادو بالضبط اللي غنوريك دابا، تقدري ديري موس اللي هي ديال جيلات، راه حتى هي زويونه. انا كندير هادي ديال الفرامبواز، هادي صراحة من USA، كايناش هنايا je pense، ما كايناش. شفتوها حيت كتحمق ديال الفرامبواز، كتقدري ديريها وكت shave ي بطريقة easy easy. وهادي. كيما حتى هادي ديال marque EOS. حتى هادي راه كاينه غير في اوروبا وكاينه غير في USA je pense. هاد la marque ديال EOS هي 24 moisturize، شفتوها؟ فيها shea butter وهذا و shave cream bien sûr. حتى هو كديريه فيه ريحه زوينة و كي hydrater la peau، en même temps كيكون سهل انك تستخدمي هادي. ما كان نعاود نقول ماشي ضروري هادو بالضبط، لان المهم كل واحد يمشي على قد جهدو، سمعتوني؟ تقدروا تاخذوا some products اخرين كاينين وباثمنه اللي هي زويونه وديروا هادشي هذا باش تبقاو clean ومزيانين. ندوزو دابا نوصلوا للكريم. هنايا هاد ال creams هادو كاملين اللي غنوريكم for skin and body، يعني lotion، body lotion. صافي، انا نعطيكم من الارخص اللي شي شوية كيكون expensive. غنبدا لكم بهذا، هذا ديال يارا. هو هذا je pense ما فايتش 60 درهم يمكن هذا، so زعما convenable و abordable pour tout le monde. تقدروا تاخذوه، زوين وريحته كتحمق. هذا البنات اللي مجربينه. هذا حتى هو فيه shea butter، زبدة الشيا. هذا فانيلا، ديال الفانيلا. هذا حتى هو la marque EOS بحال الاخر، parce que عندي gamme كاملة ديال EOS. هادو قلت لكم كيكونوا غير في اوروبا وفي امريكا، so ما تلقاو، تقدروا ما تلقاوهاش في المغرب. هذا ديال ال vanille، هذا for skin كيما حتى هو ديال الجسم. so واعر البنات، اللي تقدروا انكم ت commander ولا شي واحد اللي تقدر يجيبوا لكم، تقدروا انكم تاخذوه. ما يمكنش نوريكم واحد اخر، كريم واحدة اخرى. كما تقدروا انكم ديروا هذا بالضبط ديال ال vanille كيحمق، Bare Vanilla ديال Victoria's Secret، bien sûr original، شي حاجة واو. تقدروا تاخذوا Pure Seduction، حتى هي واعره. المهم النتيجة واحدة الا وهي الترطيب، وكل واحد ياخذ اللي قادر عليه وصافي. دوزو ال sprays، نفس الحاجه، تاخذوا حسب القدرة الشرائية ديالكم. نبدا لكم من ارخص تقريبا واحد ال expensive، وانتوما اختاروا اللي يعجبكم واللي مرتاحين فيه. so هذا سبراي ديال يارا، شفتوه؟ ها ريحته زوينه. ها هو حتى هذا ما فايتش شي 50 ولا 60 درهم. كيكون هذا gamme في واحد ال coffret هكا صغيور. كما تقدروا انكم ديروا هذا aromatique ديال ال vanille، fragrance mist. هذا ديال بالضبط 00، هذا ديال 062. هذا زوين حتى هذا، راه هذا ال copie ديال جينيرو. هذا تا هو ما فايتش شي كدا و70 ولا كدا و50، شي حاجة بحال هكا. وكاين هذا سبراي هذا ديال الفانيلا ديال Victoria's Secret، واعر، شفتوه؟ واعر واعر واعر، ما يمكنش زوين. so كنعطيكم البدائل على حساب نتيا شنو تقدري تاخدي حسب ال price اللي نتيا مرتاحة فيه. كما تقدري ديري هذا ديال Rituals، هذا for huile، هذا ديال le corps، وهذا ديال الشعر، سبراي ديال الشعر. كما تقدري انك هذا for shaving و body lotion، هادو ديال Rituals. الاهم في هادشي كامل ما كيهمش زعما الثمن يكون very expensive، اكثر ما انك تعتني براسك وتهلاي ليا في راسك بزاف بزاف. shower gel هذا ديال الفانيلا، هذا ديال Yves Rocher المسك. هذا هو ال powder اللي قلت لك كديروا فيه غير جونسون او glitter و. Musk اللي هو هذا. شوفي لي الريحة اللي تولي في الجسم ديالك كتحمق. شو شحال بقى فيه؟ غير شي شويه. So thanks for watching this video, thanks for motivation.